السلام عليكم متتبعي قناة شهوات ناجحة. نتمنى انكم تكونوا بألف خير. وصفة اليوم هي تشيز كيك نوار الشمس او حلى دوار الشمس. لهاد الوصفة غادي نحتاجو 3 ديال العلب ديال البسكوي من حجم 42 غرام، او بسكوي كما تنقولوا ديال درهم اللي بدون شوكولا. الا كنتو بغيتو شوكولا استعملوه يعني بالكاكاو. انا استعملت هذا البسكوي العادي، كنطحنوه في اي طحانه عندكم. كنضيفوا عليه واحد 2 معالق ديال الزبده ونخلطوا الكل حتى تنسجم ليا جميع المكونات، ونطحنوا الكل جيدا باش نعرفوا بان هذاك البسكوي راه مزيان مع القوام ديالو زوين مع الزبده. كنكمشوا واحد الكمشه بين يدينا كنوركو الا تجمع ليا هذاك الخليط معناه انه راه مزيان. كناخذوا اي قالب ديال السيليكون عندنا ولا قالب ديال كاب كيك اي نوع متوفر عندكم ديال الالومنيوم ولا شي اي قالب ديال تشيز كيك، وغناخذوا القويطات ديال الكاب كيك اي لون بغيتو. انا استعملت هادو حيت كانوا متوفرين عندي لون بني، نتوما بغيتو تستعملوا البوز استعملوهم. كنستفوهم في هذاك القالب ديال الكاب كيك وكناخذوا البسكوي وكنوزعوه في القويعطات ديالنا بشكل متساوي. كنديروا في الاول معلقه في كل تشيز كيك. انايا هاد الكميه خرجت ليا 8 ديال القطع على حسب القالب اللي عندكم. الا كان عندكم قالب ديال الكاب كيك كبير شويه غيخرج لكم غير 6 ديال القطع. انا هذا خرج ليا 8 ديال القطع. وكنقادو البسكوي بالمعلقه في الاول بشويه حتى يتقاد لينا باش تجي ديك الطبقه الاولى متماسكه. كنبقاو بشويه كنثبتوا هذاك البسكوي بشويه بشويه. ثم غادي ناخذ واحد الكاس ونبقاو نبركو بداك القاع ديال الكاس على هادوك لي تشيز كيك باش تشد لينا هذيك الطبقه مزيان وما تفرتتش لينا. يعني غنبقاو نضغطو حتى نكملو وندوزو باش نحضروا الطبقه الثانيه ديال الكريمه. غادي نحتاجو علبه ديال حليب المجفف عفوا، وعلبه ديال الياغورت طبيعي بدون سكر. ممكن تستعملوا اي نوع. الا عندكم الجبن ممكن تستعملوا الجبن مع الحليب المجفف. بالنسبه للقياس ديال الحليب المجفف كاس، تقريبا كاس ديال العنبه. انا درت هذيك العلبه ديال 6 دراهم ديال الحليب وغادي نخلط جيدا. الا بغيتو تستعملوا خلاط الكهربائي ممكن انكم تستعملوه، وكنظن انه لا داعي. نخلطو غير بالملعقه ونضيفوا واحد الملعقه ديال السكر باش تجينا شويه حلوه هاد الكريمه، ونوزعوها فوق لي تشيز كيك ديالنا بالتساوي. غادي نديرو معلقه في كل تشيز كيك. هاد القياس اللي درت غادي يجيني نيشان، يعني غيقد ليا هاد لي تشيز كيك ديالي كاملين. وغادي نسخن الفرن على درجه حراره 150 يكون مشعول من الاله، غير تماسك ليا هذيك الطبقه ونخرجهم ما نخليهمش يطيبوا. وغادي ناخذ بسكوي بالشوكولا او بسكوي بالكاكاو اللي فيه الكريمه. كيكون فيه 8 ديال القطع غادي نقسمهم على 2 وغادي نحيد ليهم هذيك الكريمه الوسطانيه غير بشويه، راه دغيا كيتهرسوا لان غادي نحتاجهم لتزيين لي تشيز كيك. وندوزو باش نحضروا الطبقه الثالثه اللي هي عباره على واحد الفلون
بنكهه الفاني ولا البنان. كنضيف عليه كاس الا ربع ديال الماء وملعقه من السكر، ونديرهم على نار لدرجه الغليان. ولي نخرج لي تشيز كيك ديالي من الفرن بعد ما تمسكت لي الطبقه، غادي نوزع عليهم هذوك لي بسكوي ونضيف هذيك الطبقه ديال الفلون على لي تشيز كيك ديالي وندخلهم للثلاجه يبردوا مزيان. من بعد ما بردوا ليا لي تشيز كيك ديالي خليتهم انايا يعني ساعات بالنسبه لكم حتى نتوما خليوهم باش يكون الماء تماسكوا مزيان وبردوا مزيان، كيجيو زوينين. الشكل ديالهم كيجي زوين، كيجيو متماسكين. كنتمنى انكم تجربوهم، فعلا هاد الوصفه رائعه جدا، وانا متاكده انكم الا صوبتوهم غادي تعاودوا تصوبوهم وتعاودوا تصوبوهم، ووليداتكم غادي يحبوهم لانهم لذاذ واقتصاديين وما كياخذوش منا يعني وقت كتير للتحضير، والمنظر ديالهم كيجي رائع، وايضا المذاق اروع. هانتوما البنات انا غادي نوريكم الشكل ديالهم كيفاش كيجيو من الداخل. شكل زوين متماسكين، وهذا المنظر ديال يعني اللون الاصفر مع هذاك البني كيجي رائع. شكرا لكم على المتابعه، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم وايضا التعليقات ديالكم. الى اللقاء.